قررت اقرأ القرآن كله في يوم واحد. هشوف يا ترى هنجح في التحدي ولا لا. بدأت التحدي يوم 4 رمضان. الساعة كانت 12:15 بالليل. في البداية الموضوع كان سهل، قلت هخلصه بسرعة. علشان ابقى صريحة معاكم، انا اكتر من مرة جربت التحدي ده، بس زمان زمان قوي، بقالي سنين حرفيا ما جربتهوش. حبيت اجربه بما اننا في رمضان. سورة البقرة وآل عمران خلصوا بسرعة الحمد لله. سورة النساء حسيت ان انا بدأت اصدع، فقلت هعمل قهوة واكمل. قلت هكمل قراءة بالمصحف الصغير علشان اسهل ان انا اتنقل بيه من مكان للتاني. وعادي يا جماعة، لما تلاقوني بتكلم اعرفوا اني كنت بسجل، بس الموبايل كان ليه رأي تاني وقرر ان هو هيقفل الصوت. بس اوريدي خلص يعني حاليا في الانام. عايزه اخلص لغايه سوره الاسراء نص القران قبل الفجر. مش عارفه اقدر ولا لا بصراحه. الفجر اذن وصلينا الحمد لله. كنت بصور لكم قبل الفجر، بس دلوقتي بدور على الفيديوهات اللي صورتها مش لاقيها، فشكلها اتمسحت. الساعه 5:37 قرأت قبل الفجر لغاية سورة الكهف. كنت في سورة الكهف، وحاليا أنا خلصت سورة مريم. ورينج لايت كل شوية تفصل. الفيديوهات اللي اتمسحت كنت بقول لكم فيها اني كنت عايزة اخلص نص القرآن قبل الفجر، وفعلا الحمد لله خلصته الساعة 4:15، والفجر كان بيأذن 5:15. بصراحة زعلانة عليهم خالص، بس اتس اوكي عادي. دلوقتي ان شاء الله سورة طه في الجزء 16. مش عارفة بصراحة هلحق اخلصهم كلهم ولا انام وبعدين اصحى اكمل. بس لو نمت ما اضمنش ان انا اصحى اكمل. اصلا كانت هتروح عليا نومه الساعة 3، بس الحمد لله انقذت نفسي. كنت على المخدة خلاص على اخري، بس انقذت نفسي يعني وقمت الحمد لله. فهنكمل دلوقتي. كملت قراءة، بس بصراحة ظهري بدأ يوجعني وعينيا والدنيا بقت زي الفل، وكمان كنت عايزة انام. حاليا في الجزء 17، يعني فاضل من غير الجزء اللي بقرأ فيه 13 جزء. يا جماعة كمان عيوني وجعتني وظهري وجعني خالص. عيوني كمان حطيت لها قطرة، حطها جنبي علشان لو حصل اي حاجة ما اضطرش اروح بقى للتلاجة اجيبها. فعلا عينيا وجعني خالص، وفعلا عينيا وجعني خالص. بفكر انام، بس لو نمت مش هصحى دلوقتي. بالظبط الساعة 6. التحدي عدى عليه 6 ساعات، يعني بقى 18 ساعة. بس 18 ساعة دول فيهم هنام وهعمل مونتاج للفيديو اللي هينزل، وهرفع الفيديو، وفيهم افطار. فمش عارفة، كمل شوية. لو حسيت ان انا تعبت خالص هنام. الساعة 7:15 وصلت للجزء 19، يعني فاضل حوالي 11 جزء. سورة الروم. هبدأ دلوقتي في سورة لقمان. فاضل حوالي 200 صفحة يعني حوالي 10 أجزاء. في الجزء 11 أنا، بس في بداية الجزء 11 يعني، أو في نصه تقريبا، يعني لسه ما جبتش نصه، بس نقدر نقول ان احنا داخلين على نصه يعني. في سورة لقمان، وغالبا هوقف شوية وبعدين هبقى اكمل. يعني ممكن انام او اخلص كام حاجة عليا او كده، وبعدين هكمل ان شاء الله. خير. انا دلوقتي صاحية، او صاحية قبل المغرب. دلوقتي المغرب اذن وفطرنا الحمد لله الساعة 6:30 ل5. انا في سورة الجاثية، يعني مجرد ما اخلصها ان شاء الله يبقى فاضل لي 5 اجزاء بس. وبصراحه ناوي اخلص بسرعه لاني لسه ما عملتش مونتاج وما نزلتش الفيديو ان شاء الله المفروض ان هو ينزل على 8 مثلا او كده. فهحاول ان انا اخلص واعمل مونتاج. كمان حصل لي ارق وما قدرتش انام بسهوله. يعني المفروض ان انا بنام اصلا على الساعه مثلا 10 11 الصبح. فضلت لغايه الساعه 2 مش قادره انام، من الساعه 10 لغايه الساعه 2 مش قادره انام خالص. خير. وعيني هنا وجعني خالص، طلعت لي حبايه. انا اصلا من بعد عمليه الليزك فما بقدرش ان انا اقعد على اللاب لفتره طويله، او الموبايل، او ان انا ابص في حاجه او كده. ممكن طبعا يبقى من كتر الجفاف.
هحكي لكم على تجربتي، وهحكي لكم اللي انا عملته انتوا ما تعملوش. بس اشوفكم على خير ان شاء الله لما هشوف هخلص القرآن كله ولا هوصل لغايه فين. فاضل 5 ساعات ونص على نهايه التحدي. اوريكم انا وصلت لفين. انا في سورة الجاثية اهو، دي سورة الاحقاف. مجرد ما اخلص سورة الجاثية هيبقى فاضل لي اهو. سورة الاحقاف اصلا بداية الجزء 26. مجرد ما اخلص الجاثية وابدأ في الاحقاف كده انا فاضل لي 5 اجزاء بس. يلا اشوفكم على خير ان شاء الله. الحمد لله يعتبر خلصت، بقيلي اخر صفحة. انا قرأت لغاية سورة المسد وقلت اقرأ الباقي لما افتح الكاميرا. خلصنا. الساعة 11:05، يعني فاضل حوالي ساعة على انتهاء الوقت. طيب هل كان ممكن اخلصه في وقت اقل من كده؟ بس انا كنت بتمرقع الصبح ومش عارفة، بقيت بقرأ بالراحة خالص وجاني ارق ومعرفتش انام. فدي حاجات عطلت الرحلة. وكمان حتى بعد الافطار راحت عليا نومة برضه، علشان كده اتأخرت. لكن غير كده كان ممكن اخلصه في وقت اقل من كده بكتير. طيب هل الرحلة صعبة ولا سهلة؟ سهل انك تقرأ القرآن كله في يوم واحد؟ هو مش سهل بس ممتع. ولو حد مش حافظ القرآن يعني هيبقى اصعب بالنسبة له. انا ما كانتش سهلة بصراحة، وانا كنت بتمرقع في الطريق، والصبح فتحت السوشيال، كنت افلام من امبارح زي ما قلت لكم، بس رحت فتحته للاسف وفضلت فيه. يعني فضلت شويه على من الواتساب للفيس للانستا للتيك توك لمعرفش ايه. ده ضيع وقت كتير من وقتي. عملت التحدي علشان افكركم بقراءة القرآن في شهر رمضان اللي انزل فيه القرآن اصلا. وبس هروح بقى اكل وانزل الفيديو. يلا دمتم بخير.